الو الو محمود، رد علي محمود مشان الله، سمعني صوتك. أهلين سوسن. شو بو صوتك؟ قولي بسرعة شو بدك؟ بدي اشوفك. نسيني. كيف يعني بدي انساك؟ أنا بحبك محمود، ما بقدر. خلص روحي شوفي حياتك. محمود حياتي معك وبس. حكي انتهى. محمود، محمود رد علي. الو، ايه سوسن، خلص حبيبتي انا بعدين بحاكيكي، ولا يهمك ولا يهمك، يلا باي. ليش هيك حكيت معك اخي؟ مشان تفهم انه خلص. يسرا قومي روحي على شغلك. ما بدي روح وبالي عندك. لا تاكلي هم. ما رح اتأخر عليك، كم ساعة بخلص شغلي وبرجع لك. الله يقويكي ويقدرني على رد جمايلك اختي. لا حبيبي ما تحكي هيك، انت اخي وما بفرط فيك لو شو ما صار. يا يا لك لا يا روحي ما تحكي هيك، لك ان شاء الله يومي قبل يومك، لك انا بموت بلاك. Mm.